اخوان السلام عليكم. تقديم التبن الاناث اللي باغيين يولدوا، واحد 4 الاناث باغيين يولدوا ان شاء الله، غنقدموا لهم التبن مباشرة معكم. تشوفوهم كيجمعوا العش، جلستوا التبن بحال هكا. ها هي دايرة عاد الوليدات، انا نحطوا ليها كما كتشوفوا. ها هي غادا تجمع التبن وغتدخلوا العش ديالها. ها العش ديالها هي، ها هي كتجمع التبن. ها هي شوفوا سبحان الله كيفاش كتجمع التبن، كتدخلوا العش ديالها باش تولد، كتجمعوا بالفم ديالها. راه عندها خلفه وباغا تولد تبارك الله. شوفوا الاخوان، ها هي راه معاها وليدات وباغا تولد، باش تعرفوا هي راه كل شهر كتولد. ها هي دخلت العش ديالها، غتحط التبن في العش ديالها. احنا نقدموا الانثى الاخرى اللي حتى هي باغا تولد، نقدموا التبن حتى لهاد الانثى. حنا نحطوه لها بحال هكا. ها هي تجي تجمع العش ديالها. هانتوما كما كتلاحظوا معنا على المباشر هذاك الشيء، ولات تجمع بالفم ديالها. شوفوا سبحان الله، هاد الانثى الدوتش حتى هي كتجمع العش. شوف تبارك الله سبحان الله، كتجمعو في الفم ديالها. ها هي تدخل العش ديالها دابا باش تحط هذاك التبن. نقدموا الانثى الاخرى حتى هي التبن. هانتوما كما كتشوفوا معنا الاخوان على المباشر، مزرعة اخوكم الشامي غادا في النمو. حنا راه بدينا عام من الزيرو كما نتوما باغيين تبداو الاخوان. ها هي كتجمع التبن في الفم ديالها، غتجمع التبن وغادا تدخل العش ديالها الانثى الشانشيلا كذلك. ها هي كتجمع التبن على المباشر باش تعرفوا الاخوان بلي هادشي راه خدام. من الواحد اليومين غادي يولدوا ان شاء الله. ها هي على المباشر، ها هي كتجمع التبن. شوفوا سبحان الله الطريقة ديال كيفاش الارانب كتصايب العش ديالها. شوف ها كما كتسمعوا معنا في الفيديو، كتسمعوا في الفيديو راه الهبيش ديال الاناث اللي باغيين يولدوا كيبقاو يهبشوا في العش ديالهم. كتسمعوا واحد الخربشه في الفيديو. الذكور باش كنخدموا مع الاناث، الذكر البابيو فرنسي والذكر الفلاندر كما كتشوفوا معنا. غنحلوا عليهم، غيديروا واحد الوقفة احتراما للمتتبعين الاوفياء. نديروا واحد الوقيفه احتراما للمتتبعين ديالنا. حنا كنبغيو نولعوكم وكنبغيو نفرجوكم. دير واحد الوقفة احتراما للمتتبعين. وقف نشوفوك حتى نتايا، يلاه حتى انت وقف. دير واحد الاحترام للمتتبعين يشوفوك. تبارك الله السلالات اللي كتوازد على اخوكم الشامي في المزرعة ديالو. اخوان لا ما كانش المليح ما تنكسبوش. شوفوا الذكور ما شاء الله، شوف تبارك الله، شوف تبارك الله السلالات اللي كيوصيكم اخوكم الشام باش تربيو. شوفوا الذكر تبارك الله، شوفوا الذكر الاخر تبارك الله، السلالات اللي كتواجد على اخوكم الشامي. هذا الفيديو تحية لاخوكم الشامي من اخوكم الشامي. شوفوا تبارك الله الذكور اللي كتواجد في المزرعة عندنا. شوفوا الانثى الدوتش تجمع العش، شوفوا سبحان الله في الفم ديالها. شوفوا الانثى النيوزيلاندي، الانثى النيوزيلاندي كتجمع العش. شوفوا سبحان الله ملي بغات تولد راه كيبقى ينتفوا الزغب من الكروش ديالهم ومن الظهر ديالهم ومن الفخاد ديالهم. شوفوا واحد العضه في الظهر ديال الانثى النيوزيلاندي، واحد العضه عضه الظهر ديالها باش كتنتف، باش كتدفي الوليدات ديالها الصغار ديالها، الصغار ديال الانثى النيوزيلاندي ما شاء الله. ها الانثى البابيو المصري ما شاء الله تبارك الله. شوفوا الحجم، شوفوا الحجم السلالة اللي كيوصيكم اخوكم الشامي باش تربيو في القاطع ديالكم. ها الخلفة ديالها تبارك الله فيها 9. ها هي الانثى البابيو الفرنسي كما كتشوفوا معانا كذلك على المباشر، عندها خلفه معاها وراها كتهبش في العش باغا باش تولد. غدا ان شاء الله غنفاطموا على هاد الوليدات ديالها، غنفاطموهم عليها غدا ان شاء الله باش نخليوها تولد في الراحة ديالها. شوفوا معانا. صغار البابيو المصري، سبحان الله، صغير البابيو المصري اللي كيتواجدوا عند اخوكم الشامي. السلالة اللي كنصحكم باش تربيوها. شوفوا هذا صغير بابيو مصري، سبحان الله. دابا نقدموه للام ديالو. شوفوا تبارك الله الطوتش في الصفر. شوفوا سبحان الله الاشكال اللي كتواجد اخوكم الشامي. بحال هاد الاشكال كنقول لكم الاخوان راه ما كتلقاوهاش في الاسواق. هذا الصغير الطوتش في الاصفر. شوفوا سبحان الله، شوفوا اخوكم الشامي، حنا حلينا عليهم باش تشوفوهم. ديروا واحد الوقفة احترام للمتتبعين الاوفياء. هذا فيديو ترفيهي الاخوان. شوفوا اش كيدير، شوفوا اش كيدير، شوفوا تبارك الله، شوفوا الذكر كيفاش داير تبارك الله ما شاء الله. شوفوا اناث كيجمعوا في الاعشاش ديالهم باغيين يولدوا. ومرحبا بالجميع الاخوان، تابوناو في القناه، راه كاين الاستفادة وكاين الجديد. شوفوا سبحان الله عيات مع عندها خلفه في كرشه وعندها الوليدات. شوفوا عيات، شوف كيفاش دارت النعسه سبحان الله. الانثى ديال البابيو الفرنسي، شوفوا سبحان الله. والى اللقاء في الحلقة المقبله.